يطلع من الصبح ما يرجع ل3 الفجر. اباوع على نفسي اقول يا ربي اني بيا شيء ما حلو، بيا شيء. اني قضيت تزوجني 16 سنة، يعني تزوجني اني دمرت على موده. ما يجازيني هيك، ما يجازيني تالتها بخيانه ويا وحده يعني الله الاعلم هي شنو، ويعوف بيته وجهالة على مودها. يعني كل هذا اللي سواه بيش بعدش تحبي؟ طبعا احبه وجهالي، عشرة عمري، تزوجني طفله ترى. يعني تربيتي على اي، تزوجني طفله، تزوجني كلش صغيرة، هو رباني، هو كبرني، هو علمني الصبر، صاير لك الاب، اي علمني كل شيء. الله بالخير حبيبتي، اهلا وسهلا عمري. اي اي زين ضحكنا. لا حبيبتي زين اهم شيء ضحكتي. باعي شوفي ان شاء الله يا ربي الله يهديه ويهديك ان شاء الله، وتتحملين وتصبرين. ترى الرجال ما عنده غير مرته وجهالة، ما معقولة راح يعوفكم ويروح الوحدة، يعني هم الزوجية يعني صعبة اليوم. اكيد. فانا ليش اخذتك باللقاء؟ حبيت ترتاحين ويانا حبيبتي، فدوى العين. شفتك كافي، عيونك مدمعه حبيبتي، شفتك كافي حبيبتي يا عمري. زين هبه، شو توجهين كلمة من خلال قناتنا للبنات؟ نصحيهم يتزوجون؟ الزواج حلو. عمر صغير؟ لا مع عمر صغير لا، الزواج حلو بس كون انسان قد الثقة. يعني هواي اكو شباب عايشه ويا زوجاتهم سعداء مرتاحين، بس الاغلبية لا، دا اشوف هواي خيانات. ندمتي تزوجتي بيك عمر؟ ندمت كلش، ندمت اني هواي تحملت.